ايوبي اكيد عمك الذيب رشاش حلب رجع، وعيرك كس اختك يا اخو القحبة عراب السوري بندفع. اضرب كس اختك وعيرك كس اختك ما راح ينمنع منع. اضرب كس اختك وعيرك كس اختك راح يطلب الشفع يا اخو المنيوكه. عراب السوري يا اخو المنيوكه تعال يلا. راح انيج اختك اليوم قدام الناس، انيج اختك بطلقة القناص، انيج اختك القحبة وعير بطيز اختك فاز. راح انيج اختك واعمل بطيز اختك انجاز. راح انيج اختك حتى بعير عمك ارشاد. راح انيج اختك وعير بكس اختك فات. راح انيج اختك للممات، ولك ليش مطلق قحبات الشام وعير بكس اختك غاد. ها اخو القحبة تعال لك فرخ الكيبورد. راح انيج اختك حتى بسيارة الفورت، انيج اختك على الحدود، اخلي كس اختك تاخذ العار وتموت. اضرب كس اختك بزب عبود، انيج اختك بلا ردود، انكش كس اختك حتى بالعود. خواتك من العار كلش تموت، هايوبه تموت. يلا.